كل من يعتدي على الصحفي اثناء اداء عمله في الشارع، وانت رايح تركب عربيتك وتمشي في الطريق وانت معدي على السوق، دي كلها بالنسبه لك حاله عمل. انت ممكن تشتري حاجه في السوق، تشوف حاجه بتكتب عنها، بتنشرها او تصورها. انت في هذه اللحظه رغم انك انت بتقضي حاجه من حاجاتك العاديه، الا انك ايضا في نفس الوقت بالتزامن ممكن تقوم بعمل مهني محض تماما. يبقى انت في هذه اللحظه تقوم بعمل الاداء عليك في هذه اللحظه جريمه المفترض ان يعني ايه يحاسب عليها المعتدي او الجاهل. الحاجه الثانيه لازم نعمل قانون يحصن الصحفي في بيته زي ما قلت كمان. لا يجوز تفتيش مكتب الصحفي في جريدته، لا يجوز تفتيش بيت الصحفي، ولا يجوز تفتيش سيارته ولا اوراقه ولا مساعداته الا بعد ان تقدم جهات التحقيق اي جهه، الشرطه او النيابه، الى المجلس الاعلى للصحافه او الى نقابه الصحفيين ما يثبت او ما يبرر او ما يقنعها بانه فعلا متورط في مشكله. انا عايز الصحفي ينام في بيته مرتاح، مش عامل موضوع مروح البيت خايف يجي يعتقلوه بعد ساعه. اعتقلوا ناس من زمايلنا يا جماعه بيوتهم وبهدلوه، دخلوا اقتحموا بيوت وبهدلوهم وروعوا الاطفال والنساء والاولاد. دي كلها دي الحاجات دي كلها موجوده بنقراها كل يوم. دي مساله بالنسبه لي دي مهمه جدا. يعني انا دي بالنسبه لي الحاجه الثانيه برضه مهمه. انا لاحظت انه دلوقتي في بدعه جديده عاملاها الدوله في خطه مع الصحافه، انه الصحفي ممكن يتم اعتقاله بتهمه ثانيه مختلفه عن تهمه الايه؟ الراي. يقول لك دي مش قضيه نشر، مش قضيه راي. فيمنع النقابه من حضور التحقيقات، ويمنع النقابه من التضامن مع الصحفي. وده حصل قريب وكلمني الاستاذ سيد ابو زيد في قضيه امن دوله عليا. النيابه رفضت، طردتهم. النيابه طردت اللي هو مندوب نقابه الصحفيين زميل باب الصحافه اللي بيحضر، وطردت المحامين وقالت لهم انتوا مالكوش دعوه بالقضيه، الصحفي ده متهم بقضيه تخاطر مش قضيه ايه؟ راي. فطبعا طالما ان الصحفي لا يزال في مرحله الاتهام والدائره الاتهام مش الادانه، هذا يلزم النقابه انها تتضامن معاه وتدافع عنه الا بعد ان يدان. اذا ادته محكمه خلص الموضوع. لكن حرب الاتهام ده لعبه ممكن تلعبه الحكومه والدوله مع الصحفيين، انا عارفينها كويس. دي مساله خطيره جدا يا جماعه. في كتير جدا من زميلنا يعني صحفيين الجزيره لما اعتقلوا كده، واعتقلوا بيقول لك التخاطر او التعاون مع جهات اجنبيه او التآمر، اي حاجه سهله جدا. وعلى فكره الشعر يعني ما بين التخابر وبين الصحافه شعر. انت بتكتب تقارير صحفيه وتحقيق صحفيه، ممكن يتهمك انك انت بتشتغل تبع جهه اجنبيه او تقرير امني زي ما عملوا مع زميلنا اسمه اللي هو اللي بيصور منشات عسكريه. ده في الشارع تسوق ايه بس؟ لكن محاكاه. هذه المساله المفترض ان احنا تكون حاضره في التشريعات، اللي مش التشريعات حتى المحض. يعني انا بقول انه القانون بيعطي الحق لنقابه الصحفيين الناس تتضامن مع الصحفي. ومفيش حاجه اسمها انه متهم في قضيه غير قضيه راي يبقى ما تحضرش معاه النقابه ولا تدافع عنه ولا تتضامن معاه. لا، طول ما هو في مرحله الاتهام من حقه ان يعني ايه ان يستظل بمظله النقابه وبحمايتها وبالدفاع عنها. الحاجه الثانيه طبعا زي ما انتم شايفين زمايلنا في الشوارع بيشتغلوا ومفيش، وبيتعرضوا لمشاكل كبيره قوي، ونقعد نتصل بالنقابه، نتصل بالنقيب، نتصل بفلان بسين بصاد بعين من الزملاء اللي قافل موبايله واللي طبعا انا مش بقدم نفسي كمشروع موازي او مشروع مضاد للتراث المهني والنقابي اللي أسسوا زملائنا اللي هم تعاقبوا على المجلس أو تعاقبوا على مقعد النقيب. بالتأكيد كل مجلس وكل نقيب منذ نشأة النقابة كان بيضيف، كان بيجتهد
طبعا الأحلام والأشواق بتبقى كبيرة، أحيانا بتبقى أكبر من المتاح، أكبر من الممكن، وأحيانا بتصطدم مع واقع أكبر منها، وأعتقد دي بتبقى تكلفتها كبيرة وبتتحملها المجلس اللي بيكون موجود في اللحظة دي. أنا طبعا يعني بقدم احترامي وتقديري لكل زمايلي الصحفيين اللي هم كانوا في مجالس النقابة السابقين، بعضهم حالي حتى في المجلس احنا بصدد الانتخاب أو الانتخابات بشأنه. كل واحد بالتأكيد أضاف واجتهد، وفي الأثر بيقول يعني من اجتهد فأصاب فله أجر، ومن له أجران، ومن اجتهد فأخطأ فله أجر واحد. ففي كلتا الحالتين مأجور لأنه اجتهد، وطالما أن هذا الاجتهاد يعني مؤسس على الإخلاص وشفافية وعلى اللقاء، فأنا طبعا أقدم تحياتي وتقديري وإجلالي لكل زملائي الذين سبقونا إلى هذا المكان. هذه واحدة. الأمر الثاني، أنا عارف إن في بعض واحنا اعتدنا في بعض الانتخابات انه ما اعرفش ليه دايما الزميل اللي هو بيتقدم او بيقدم نفسه لزمايله كمرشح على منصب دايما، وخاصه مجلس النقابه، يعني هو دايما بيبحث عن الخدمات. الحقيقه ان هذا المنحى عمل منعطف خطير جدا بشان الدور الحقيقي الوظيفي اللي بتقوم به النقابه كنقابه رأي، يعني من المفترض انها تتعفف شويه، وزي ما علمنا يعني آباؤنا السابقون الذين اسسوا النقابه، يعني نضالوا نضال نقابي ونضال سياسي، وعاشوا فقراء وماتوا فقراء ايضا من كل التيارات السياسيه حتى التيار اليساري نفسه. فالنقابه الحقيقه دلوقتي يعني لو في كتير بيقولوا انت هتعمل ايه في البدل، هتعمل ايه في مش عارف ايه. طبعا هذه المساله ربما بتكون يعني خاصه بسلطه مخول ليها مخاطبه الدوله، ممكن في النقيب، لكن انا بتكلم في حاجه ثانيه تتعلق بالظروف الراهنه. الصحفيون الان بيمارسوا عملهم في ظروف بالغه القسوه والوحشيه ايضا، ولم يعد لا للصحفيين ولا حتى الكارنيه نقابه الصحفيين. انا عاصرت ايام كان كارنيه نقابه الصحفيين كان له هيبه كبيره جدا، الان تراجعت قيمته مثل الجنيه المصري الذي يتراجع، يعني نفس صوره الانهيار. طبعا لاسباب كثيره كانت دايما، انتوا عارفين دايما انه مهنه الصحافه بيقولوا عليها انها مهنه تماس مع السلطه، في مشاكل مع السلطه على طول. ودايما مشتركه مع السلطه، اما في نقد سياسي، اما في حملات على الفساد، حملات على الانتهاكات. ودايما بيقولوا الصحافه هي ضمير الشعب، وهي اللي بتعبر عن احلامه واشواقه وطموحاته ومستقبله، لان انتخابات نقابه الصحفيين دايما لها دلاله رمزيه مهمه جدا على الانتخابات البرلمانيه، على الانتخابات الرئاسيه.